السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم محمد طلب محمد، اللي بقدم كورسكم اي تي محترف. احنا النهارده في سلسلة جديدة هنبدأ نشرحها. احنا درسنا فرصة ان احنا عندنا سيرفر هنعمله من جديد، فقلت ايه اعمل بلاي ليست كده جديدة نشرح عليها كله بقى من اول وجديد. فاحنا ان شاء الله هنشرح من اول السيرفر حتى خبرات البروسيسور. السيرفر ده جاي جديد ما كانش فيه حتى بروسيسور، فهنركبها قدامكم وهنركب الرامات وهنشوف حتى المشاكل اللي بتواجهنا. احنا مش هنمدد حاجه، بحيث ان المشاكل دي بتبقى مهمه معانا لما تبقى ممكن تقف قدام اي حد، فتبقى عارف برضه ايه حلها ازاي. تمام. فاحنا هنبدا من الصفر خالص لحد اخر ما نخلص السيرفر خالص. اللي بقى موجود في البلاي ليست دي هيبقى موجود السيرفر ازاي نعمل له كهاردوير، هنركب البروسيسورات والدنيا دي كلها ورامات والدنيا، ونعمل ريد كنترولر، وهنعمل ريد 1 وريد 5، وهننزل سيستم الاي اس اي، وهنعمل اعدادات كروت اللي على الاي اس اي ونشوف هتمشي ازاي. وبعد كده بقى هننزل فاير وول، وهننزل اكتف دايركتوري دومين، هننزل ترونات فايل سيرفر، هننزل بيبر كات، هننزل سيمانتيك انتي فايروس، هننزل فويب. تمام. هننزل كير اوبريتور فويب وكل ده، وهنعمل كل ده قدامكم. والدبليو دي اس هننزل دبليو دي اس برضه، وهننزل المانج انجن ديفايس مانجمنت، وهننزل المانج انجن ديسكتوب سنترال، وهننزل نت سبورت. فهنعمل حاجات كتير جدا على المكنه دي. المكنه ديت امكانياتها عاليه وراماتها عاليه والبروسيسور اللي فيها عالي، والستورج كمان اللي فيها عاليه. فخلينا نستغل ده بان احنا نعمل سلسله كويسه والكل يستفاد منها. فاحنا دلوقتي هنبدا. تمام. هنبدا نركب البروسيسور. دلوقتي ده البروسيسور الجهاز ده كان جاي لي جديد من امريكا، جاي لنا جديد من امريكا. ركبنا القطع بتاعه يبقى الناحيه دي. ده دي الغطاء اللي بيبقى على رامات البروسيسور. هو كان فيه زي بروسيسور ضعيف، واحنا بدلنا جبنا بروسيسور ثاني وكان ناقص البروسيسور ده، فاحنا جبنا 2 بروسيسور، ركبنا واحد بس احنا قلنا راكب الثاني ده قدامكم. والله بعد ما ركبته شلت وقلت اركبه ثاني قدامكم يعني. تمام. فهو كان باين عليهم البلاستيكه ديت هنفكها. تمام. واحنا كنا جايبين هنا في الشنطه دي ده كارت 4 بورت اهو، جايبينه انا بركبه بعد كده عشان اعمل لود بالانس على الفاير وول، بس مش هركبه هنا. وده الكولر. فاحنا هنركب البروسيسور. تمام. بيبقى ليه مكان. احنا عندنا البنكات ديت في اماكن هنا، المكانين دول اهو، المكانين من هنا هنلاقي ايه في علامه صفراء هنا، فاحنا هنحطه مع العلامه الصفراء هنا وقصادها العلامه دي بنت هنا اهوت وبنت هنا. فاحنا هنحطه ايه مع البنت كده بالظبط. انا لو قلبته مش هيركب معايا، مفيش، لازم يبقى مطرح البنتات. هحطه كده. تمام. وهو كان عليه كولر انا كنت مركبه له حاطه له قبل كده، فهنحط عليه، احنا هنحط عليه نقطه صغيره بس كده كفايه. وبرضه هنركبه بقى وهنفك التاني. دي بتركب كده برضه ليها مكان هنا اهو، مكان هنا للبلاستيكتين دول، يعني البلاستيكه دي والبلاستيكه دي ده مكانهم. تمام كده. يعني انا لو قلبت كده تمام هتنفع برضه تشتغل، بس ايه احنا هنحطها كده وهنشوف
عايزين بس نشوف القفله بتاعتها. القفله طبعا انا لو ركبت ده كده مش هيقفل معايا، لازم افك دي لان هو كان مصمم على اساس ان السلك اللي جايه معاه دي اللي جايه معاه دي احنا شارينها له اهو كده، عشان كده انا حطيتها لقدام ما رضيتش احطها لورا. هنيجي لازم نربط بقى ايه على الالات اللي هنا. لا مش ده يقطعش. ده الالات اهو تمام. هنربط دي كده. بصوا ده شكل الالات اللي هيربطه عشان تبقوا عارفين يعني. انا مش بربط جامد في حته واحده، انا بربط شويه هنا وشويه هنا لازم كده عشان ايه ما يحصلش مشكله معايا. دلوقتي ان انا ممكن اقدر اربط جامد بقى. انا مش هقدر ما بقرصش عليه لما افضل ايه لحد ما الاقيه ما بيقدرش يلف معايا. ده بقى هفكه عشان احط له الكولر لان انا ايه ركبته من غير ما احط له الكولر ده مهم يعني. هو في كولر في الهيد سينك نفسها بس طبعا ده ما ينفعش، مش هقدر اعتمد عليه. دي بقى مشكلتها انها هي دي بتتغير. حاجه بس كده احنا هنفك ده برضه ايه بفك من هنا شويه كده شويه كده شويه ايه لحد ما يفك معاك. هنلاقيه اللي بيبدا البروسيسور بتلاقيه لزق، حتى لو احنا فكينا ده هنلاقيه لزق كده، فاحنا هنفكه. لازم الواحد يتعامل معاه في ايه بحرص. هي بيبقى ليها طريقه كده. تمام. هو عليه كولر رابع في كولر قديم هنركبه برضه ونديله ايه شويه من الحقنه دي بس كده ونبدا نركبها تاني. دي كده بقى ده ايه ان محبوش ممكن تفكيه من هنا. تمام. نيجي بقى ايه نربط عليها كده. لا عشان ماشيين شويه عشان بقرب عليهم بيه. هنبدا بقى ايه نحط الرامات. انا بس هحط رامه واحده هجرب البروسيسور
احطها في ايه 1، واحده هنا وواحده هنا. انا عندك سي بي يو 1 وده سي بي يو 2. تمام. سي بي يو 1 اي 1 اهي. دي اي 1 ماشي. اي 1 دي اي 1. ما هو هنجرب بس ايه، هنجرب الاول نشوف هيقوم معانا وبعد كده هركب الريموت كلها. فين بي 1 بقى؟ بي 1 هتلاقيه هنا اهو. دي كده دي بي 1. ده الجزء بتاع البروسيسور ده ونصه هنا. ده برضه الجزء بتاع البروسيسور ده ونصه ده تبعه وده تبعه. طب اوعى ايدك. ده كده بي 1 اهو. دي صح؟ دي بي 1. ماشي. هنقومه بقى. فين الباور بتاعه؟ كابل. هنبدأ بقى نحط الباور كده ونشوف اهو. انت جبت لي كوبات. نشوف بس اثنين ارو مش هنا هنطلع كده. نقول له اف 2 هنقول له كده استنى بس الموجود هو كده ايه. الانفورميشن بتاعته طبعا هو صفر عادي. دلوقتي لو احنا حطينا دي عادي information كده هم قاريين الاثنين بروسيسور اهو. نفس انتل فيول فولت 638 تمام. برضه 60 فولت ده كان اولا 1 ميجا و 20 ده 20 كور تمام. ده 20 كور يعني فيه 40. وده برضه 20 كور يعني فيه 40. يعني احنا معانا الاثنين 80 مع بعض. يعني دي حاجه حلوه جدا. طيب احنا كده احنا هنقفل بقى. اتاكدنا ان الدنيا شغاله تمام. هنقفل هنقفل ونركب الرامات. نركب الرامات وبعد كده نقفله خالص ونتاكد ان الرامات تمام مش هتدينا ايرور. علشان لو مش راكبه في مكانها الصح هتقعد تديني انها مش راكبه في مكانها الصح. فاحنا بدانا اول رامتين
في البروسيسور الاولاني A1 وفي البروسيسور الثاني B1. فاحنا هنبدا برضه كده بالترتيب، واحده وواحده. A1 يبقى احنا هنحط في E2، ندور على E2 ديت. E2 دي E2 هو E2 دي دي الابيض. هو بقى هيبقى كده الابيض، احنا حاطينها في الابيض بقى E2 و3. دور دي كده E3 يبقى ده كده وبعد كده 4 و5 كده 4 5 6. فهنحط هنا A2 ونروح جايين هنا في B2. B2 هنا مش الجنب ده خالص. ماشي، فين؟ انا مش شايف B2 ديت البيضة برضه الأبيض. B2 B1 B2 ما احنا فاهمين بقى معلش سامحونا يعني. بعد كده A3 دي لما تيجي R4 عادي مش تحفة يعني. هي لما تيجي R4 تمام. دي مش تبعنا دي خالص. لما تيجي R4 32 جيجا اهوت مديرهم 32 جيجا. دي 2 ماشي. دي 4 يعني دي R4 تمام. البايت بتاعها 2400 تي تمام. دي الرامات اللي احنا بنركبها. خلاص هنيجي برضه هنا في بي 3. بي 3 فين بقى يا عبد الله؟ انت شايف، انت نظرك اقوى مني. بي 3 اهو. ربنا يبارك لك. بيقول لك يا عبد الله مش عارف كنت تعمل ايه في النظر دي. تمام بي 3 عشان هو الكلام مكتوب انا مش شايفه، المفروض البس نظاره. بعد كده هنقول بقى بي 4. وريني دي تبعنا دي. ماشي 16 ما هي تبعنا. لا ما اظن دي مش تبعنا. دي نخليها في A4 16 كده نخليها كده احنا حاطينها الرامات تمام. دول الرامات اللي معانا 128 جيجا رامات. دول هما 2 32 و4 16 تمام. هنركب بقى هنحط كده هنفتحه تاني ونشوف ان الرامات هتشتغل معانا على طول من غير ما تدينا اي ايرور. شغال؟ طيب بسم الله الرحمن الرحيم. ده الاي بي ار او بتاع ده الريت كنترول. ده الريت كنترول حتى هنلاقي متوفر فيه البورده بتاع الهارتات. هات كده اعتقد كده دي بقى. هو كده لازم كده ان هم المفروض لو في ايرور بعد كده ينسينا كمان بعد الصفحه اللي بعد يقول لي ان في مشكله. هيقول لي الثاني كده هيقول لك حط النمر في دي 1 ودي 1 مش عارف ايه الكلام ده.
لازم تذكروا معانا الامكانيات اللي السيرفر ده كان نفس الشيء كده باور اس ار 720 اتش دي. هنيجي بقى ايه ونشوف الرامات قاريه معانا دلوقتي 128 جيجا رامات ولا دول ايه 128 جيجا. تمام كده. احنا بقى تاني حاجه بقى كده هنكتب بقى هات الجوجل هقفل الباب. تمام. وهنعمل الايه لايت رياكتيف. نقفل الباب. وبعد كده ايه في الفيديو اللي جاي هنعمل لايت رياكتيف.